اليوم Inch'Allah, on va traiter un exercice qui concerne le dipôle RC. Donc c'est un exercice simple, donc on va essayer de le résoudre. Donc avant de résoudre l'exercice, ان شاء الله غادي نذكروا على الامور اللي غنحتاجوها في هذا l'exercice pour la résolution ديال هذا l'exercice. اشنو غنحتاجو؟ Donc tout d'abord le condensateur. Donc le condensateur, c'est un composant électronique constitué de deux plaques conductrices s'appellent des armatures séparées par un isolant. Ce qui nous intéresse c'est pas les constituants de ce condensateur, mais le comportement de un circuit RC. Donc, on va représenter ce condensateur dans nos conventions d'un récepteur, c'est-à-dire le courant électrique ou la tension qui a deux sens opposés. Donc, pour représenter la tension entre les bornes d'un condensateur, le courant et la tension ont deux sens opposés. بالنسبة للكونديكتور اوميك لأن كنهضر هنا على الديبول ار سي كاينة سي وكاينة ار. دونك بالنسبة لار هي واحد لا ريزيستانس دان كونديكتور اوميك حتى هي عندنا في اون ريبريزونت هاد لا طونسيون اي لو كورون de telle sorte que la tension, le courant, il a deux sens opposés. يعني في la convention d'un récepteur. Donc un récepteur qui a le courant ou la tension qui a deux sens opposés. بالنسبة ل IR هنا عندنا la loi d'Ohm كيقول لي بأن IR égale R fois I. هذا la loi d'Ohm, c'est-à-dire la relation entre la tension et l'intensité. بالنسبة للكوندنساتور حنا غنوصلوا ليها ونذكركم بها la relation entre le courant et la tension ici. Donc ثاني حاجة اللي غنحتاجو هي la loi d'additivité des tensions. Donc في هذه الحالة هذه عندي واحد لو ديبول هنا دي 1 وعندي واحد لو ديبول دي 2. مثلا هادو دو ريسيبتور. دونك هنا خصني نمثل لو كورون. دونك بالنسبة للريسيبتور راه لا طونسيون ولو كورون كيكونوا عندهم دو سونس اوبوزي. في هذه الحالة لا لوا d'additivité des tensions اش كيقول لي بأن la tension U راه égal la tension I1 plus la tension I2. كي غنحتاجوها هنايا فاش غنبغيو نديرو ليكواسيون ديفيرونسييل. دونك هادي ديما فاش غنبغي نديرو ليكواسيون ديفيرونسييل راه كنبداو بلا لوا داديتيفيتي دي طونسيون. الحاجه الاخرى اللي غنحتاجو شكون هي؟ غادي نحتاجو la relation entre l'intensité du courant et la charge ديال الكوندنساتور. دونك هذاك الكوندنساتور راه عنده la particularité de stocker l'énergie sous forme d'énergie électrique. دونك عنده واحد لا شارج اللي هي هذيك لا كونتيتي ديليكتريسيتي ستوكي في الكوندنساتور. دونك لا ريلاسيون ما بين لو كورون و لا شارج هو ان هذا لو كورون هذا راه هو ديريفي بارابور او طون دو لا شارج. دونك ديريفي بارابور او طون دو لا شارج. الا كانت عندنا اي فاريابل، الا كانت اي كونتيني سيتادير سي اي كونستانت في هذه الحاله هذه راه كنكتبوها ماجيسكول. الا كانت اي قلنا كونستانت هذه في الحاله اللي كتبت هنا. الا كانت اي فاريابل دونك سي اي فاريابل. وإلا كانت اي كونستانت راه في هذه الحاله هذه لا ريلاسيون اللي كتبنا من قبل غتكون عندنا اي ايغال كولون سور دلتا دو تي. صافي. ثم لا ريلاسيون entre la charge du condensateur et la tension entre les bornes d'un condensateur هو C fois UC. ردوا بالكم هاد لي غولاسيون هادو هما اللي غنحتاجو. دونك هنا قلنا عندنا اي فاريابل غتعطيني اي هي دي كولون سور دي تي لا ديريفي بارابور او طون دو لا شارج. الا كانت اي كونستانت في هاد الحاله كنكتبوها ماجيسكول. La relation entre la charge d'un condensateur et la capacité d'un condensateur هي Coulomb égale C fois UC. Donc إلا خدمنا هاد لي دو relation شنو غنلقاو بأن l'intensité du courant électrique qui traverse le condensateur هي 10 coulomb
sur dt. غادي نعوضوا هذيك كيلون بالاكسبريسيون ديالها اللي هي سي فوا يو سي. داكور. دونك غتعطيني هاد النتيجه هذه. هاد سي سي اون كونستانت. دونك شنو غتعطيني؟ غتعطيني بان اي هي سي دي ديال يو سي سور دي دو تي. دونك الا جيت لهنا هاد اي هادي شكون هي؟ هي l'intensité du courant qui traverse le condensateur, و ici هو la tension entre les bornes ديالو. دونك لا غولاسيون هنايا كيمكن نكتبها هنا. عندنا E égale C هي la capacité ديال الكوندنساتور fois D ديال UC sur D de T. ما غاديش نحتاجو شي غولاسيون واحدة أخرى pour trouver l'équation différentielle. قاتلنا la charge ديال الكوندنساتور قاتلنا l'énergie ديال الكوندنساتور وبقات لنا l'association ديال لي كوندنساتور غادي نشوفها من بعد. دونك دابا هنا نعاود غابيدمون غادي نحتاجو la relation entre l'intensité du courant électrique qui traverse le condensateur et la tension entre ces bornes. عندنا E égale C D ديال UC sur D de T. بالنسبة ل UR égale R fois E هذا هو la loi d'Ohm, c'est-à-dire la relation entre la tension entre les bornes d'un conducteur ohmique et le courant qui le traverse. La loi d'additivité des tensions. عندنا هنا U égale I1 plus I2. طبعا فاش كنهضر على la loi d'additivité des tensions خاص يكون عندنا le montage en ciré. Donc بالنسبة la relation entre l'intensité du courant et la charge d'un condensateur هي D coulomb sur dt إلا كانت عندنا I variable. Par contre إلا كانت I constante كتولي هي I majuscule égale coulomb sur delta T. بالنسبة la relation entre la charge d'un condensateur et la capacité du condensateur راه coulomb égale 6 fois UC. وإلا خدمنا هاد لي دو غولاسيون راه غنلقاو بأن l'intensité du courant هي C D ici sur dt. Maintenant, on va lire l'exercice et on va essayer de le résoudre rapidement. D'accord? Donc, rapidement, je mets un l'exercice. Donc, pour déterminer la capacité d'un condensateur, on réalise le montage de la figure 1. Former des éléments suivants. Un générateur idéal de tension de force électromotrice E égale 12 volts. Un conducteur ohmique de résistance R égale 1 kΩ. Un condensateur déchargé de capacité C et d'un interrupteur K et 10 fils de connexion. À l'instant T égale 0, on ferme l'interrupteur K et on suit par un dispositif convenable les variations de la tension UC appliquée aux bornes du condensateur en fonction du temps. Et on obtient la figure 2. Premièrement, représenter sur la figure 1 dans la convention récepteur les tensions IC et R. 2. Montrer que l'équation différentielle vérifiée par la tension IC aux bornes du condensateur et RC dit ici sur dt plus IC égale E. Donc premièrement, brina la représentation des tensions IC et UR. بالنسبة للتنسيون IC و UR اش قلنا على ان بالنسبة للكونديكتور اوميك وبالنسبة للكوندنساتور راه سو سون دي ريسيبتور c'est-à-dire كيكون عندنا لو كورون ولا تونسيون كيكون عندهم دو سونس اوبوزي. كيكون عندهم شنو دو سونس اوبوزي. دونك لو كورون هو هذا lorsqu'on ferme l'interrupteur K le courant غيسيركيلي في هذا السونس هذا. دونك غيكون عندي هذا هو لا طونسيون UR وغيكون عندي هذا هو لا طونسيون UC. وهذا هو المطلوب من لا بروميير كيستيون. دونك premièrement شنو طلبوا مني la représentation des tensions entre les bornes des condensateurs et donc la représentation des tensions. UR, IC. D'accord. On va voir le schéma. Donc deuxièmement, on a l'équation différentielle vérifiée par la tension IC. Donc l'équation
différentielle vérifiée par UC. فاش كيقولوا لي ليكواسيون ديفيرونسيال راه خاصني نلقى واحد لا غولاسيون اللي فيها شنو فيها فيها لا فونكسيون والديريفي ديالها. دابا هنا بغاو ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفيي باغ يو سي، يعني خاصني نلقى واحد لا غولاسيون اللي شنو فيها هاد يو سي وفيها الديريفي ديال يو سي. نعاود فاش كيقول لي تروفي ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفيي باغ يو سي ولا ليكواسيون ديفيرونسيال اون جينيرال، راه خاصني نلقى فيها لا فونكسيون الديريفي ديالها. فهاد الحاله هادي ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفيي باغ يو سي، يعني خاصني نلقى يو سي والديريفي ديالها. دونك باش تنبداو بلا لوا داديتيفيتي دي طونسيون. ديما ملي كتبغي تلقى ليكواسيون ديفيرونسيال راه خاصك تبدا بلا لوا داديتيفيتي دي طونسيون. دونك سولون لا لوا داديتيفيتي دي طونسيون، دونك لا لوا d'additivité des tensions اش كيقول لي لا لوا d'additivité des tensions؟ تيقول لي في هذه الحاله هذه عندنا اي ار بلس اي سي ايكال او. دونك عندنا اي ار بلس اي سي شنو ايكال او. الحمد لله. دونك انا علاش كنقلب على ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفيي باغ اي ار و اي سي. باردون، نقلب على ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفيي باغ يو سي. دونك ها يو سي بانت. دونك شنو اللي باقي خصني يبان ليا؟ خصني يبان ليا الديريفي ديال يو سي. دونك باش يبان ليا الديريفي ديال يو سي غنعوض هاد اي ار، غادي نجي غنقول افيك اي ار شكون هو؟ راه ديجا درناها في الرابيل ديالنا. اي ار راه هو ار فوا اي. دونك و اي شكون هي؟ اي راها بيناها هي سي دي ديال يو سي سور دي دو تي. شنو غنلقاو بان اي ار في هذه الحاله شكون هو ار سي دي ديال يو سي سور دي دو تي. دونك سو كي دون كو غنهز هاد اي ار هذا ونحطو في لا لوا داديتيفيتي دي طونسيون. شنو غنلقى ار سي دي ديال يو سي سور دي دو تي بلس يو سي ايكال كومبيان ايكال او. هذه هي ليكواسيون ديفيرونسيال اللي كنقلبوا عليها. نعاود دونك فاش يقول لي انا تروفي ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفيي باغ يو سي ولا فيريفيي باغ كيو ولا فيريفيي باغ شي حاجه، دونك راه خاصني نلقى واحد لا فونكسيون فيها، خاصني نلقى واحد لا غولاسيون فيها لا فونكسيون والديريفي ديالها. فاش كيقول لي فيريفيي باغ يو سي دونك خاصني نلقى اي سي والديريفي ديال يو سي. داكوغ. دونك تنبداو دائما بلا لوا داديتيفيتي دي طونسيون. ها هو اي ار بلس اي سي ايكال او افيك اي ار لا لوا دون ايكال ار فوا اي. I هي C دي ici sur dt. Donc UR هي RC دي ici sur dt. Et on remplace هاد UR هذا في la loi d'additivité des tensions. On trouve l'équation différentielle vérifiée par UC. D'accord? La troisième question, pardon, trouver les expressions de A et de taux pour que l'expression ici égale A facteur de 1, l'exponentielle moins T sur taux soit la solution de l'équation différentielle. Donc, pour trouver la solution de l'équation différentielle. Donc, troisièmement, pardon, la solution de l'équation différentielle. La solution de l'équation différentielle. تطرح بجموعة من الصيغ من بينها هاد الصيغة هادي. دونك أنا في جميع الحالات فاش كيقول لي لا سوليسيون دو ليكواسيون ديفيرونسيال عندي او ماكسيموم دو زيتاب. شنو هما؟ ليطاب الأولى اون رومبلاس دون ليكواسيون ديفيرونسيال، سيتادير اون رومبلاس لا سوليسيون اللي كيعطوني في ليكواسيون ديفيرونسيال، و ليطاب الثانية اون ايتيليز لي كونديسيون انيسيال غنجيو ليها. دونك في هاد الحالة هادي ديالنا pour trouver l'expression de A et de taux, il faut tout d'abord remplacer dans l'équation différentielle. Et pour remplacer dans l'équation différentielle, il faut faire la dérivée de UC.
دونك شنو عندي انا؟ عندي يو سي في لا سوليسيون اللي عطاوني يو سي ايغال ا فاكتور دو 1 moins l'exponentielle moins t sur tau. شنو هي؟ on va développer هاد l'expression غتعطيني هي a moins a l'exponentielle moins t sur tau. دونك باش نعوض في ليكواسيون ديفيرونسيال كيف قلت راه خاصني ندير ديريفي ديال يو سي. علاش؟ لان هنا عندي ديريفي ديال يو سي. شكون هو هاد ديريفي ديال يو سي؟ دونك دي ديال يو سي sur d de t égale عندي هاد a c'est une constante donc dérivée ديالها égale 0 moins a fois l'exponentielle moins t sur tau. فاش كتكون عندي البرودوي هاد a هادي ما غاديش ندوي معاها، غادي ندير ديريفي ديالهاش، غادي ندير ديريفي ديال l'exponentielle moins t sur tau. دونك هي دي sur d de t ديريفي ديال l'exponentielle moins t sur tau. في المات عندي واحد لا غولاسيون كتقول لي ان l'exponentielle ديال a x بريم راه هي a l'exponentielle a x هي اللي غنطبق هنا. هادي شنو هي في الاصل؟ غتبقى لي هنا موان a وهنا ديريفي ديال موان 1 سور تو فوا تي هي موان تي سور تو، وهنا غندير ليها بريم. دونك اذا درت المقارنه مع هاد لا بروبريتي اللي عندنا في المات دونك موان 1 سور تو راه هي ا. دونك شنو غيولي لي الديريفي فينالمون؟ الديريفي ديال يو سي بارابور او طون راه هو موان ا شنو فاكتور دو موان 1 سور تو فوا ليكسبونونسيال موان تي سور تو. إلا شفتو هنا موان مع الموا غتمشي غتبقى لنا فقط ا سور تو ليكسبونونسيال موان تي سور تو. اش غادي ندير من بعد؟ اون رومبلاس دون ليكواسيون ديفيرونسيال. دونك إلا عوضنا في ليكواسيون ديفيرونسيال شنو عندي في ليكواسيون ديفيرونسيال؟ عندي ار سي فوا الديريفي ديال يو سي. دونك الديريفي ديال يو سي هو هاد اكسبرسيون هذا اللي لقيناه من قبل. دونك هو ا sur tau l'exponentielle moins t sur tau plus شنو plus ic. شنو هي ic؟ هي a moins a l'exponentielle moins t sur tau égale combien؟ égale e. إلا لاحظتو هنايا عندنا واحد a l'exponentielle moins t sur tau وحتى هنا عندي a l'exponentielle moins t sur tau. donc on va factoriser par a l'exponentielle moins t sur tau. donc a l'exponentielle moins t sur tau facteur 2 غتبقى لي هنا r fois c وهنا 1 sur tau ياك moins هنا غتبقى لي moins 1 نسد القوس plus a égale e. donc هنا غادي ندير هاد العمليه هادي a l'exponentielle moins t sur tau facteur 2 rc sur tau moins 1 ياك égale e moins a. وكان بإمكاني نجيب هاد e لهنا بحال ما كاين حتى مشكل. دونك إلا شفتو عندنا e هي لا فورس électromotrice دي جينيراتور راها كونستانت. دونك حتى a راها سي اون كونستانت. دونك e moins a راها سو سون دي هادي دو سو سون دي كونستانت. دونك لا ديفيرونس بيناتهم راه سي اون كونستانت ياك. هادشي لي اونتر بارونتيز حتى هو ار كونستانت سي كونستانت تو كونستانت. دونك ان كونستانت حتى هادشي لي اونتر بارونتيز راه كونستانت. باغ كونتر هنا ا راه كونستانت مي ليكسبونسيال موان تي سور تو راه سي اون فونكسيون كي ديبون دو طون اللي هي واحد فونكسيون قلنا طومبوريل. دونك عندنا هنا واحد لا فونكسيون طومبوريل ايغال ان كونستانت. واش هادي ماتيماتيكمون مقبوله؟ إلا كانت مقبوله امتاش كتكون مقبوله؟ دونك كيل كو سوا تي هاد ليكواسيون هادي فيريفيي. دونك ليكواسيون اي فيريفيي à condition شنو هو لا كونديسيون؟ دونك عندك واحد لا فونكسيون اللي هي فاريابل كي ديبون دو طون كتساوي كونستانت.
دونك امتاش كاينه ا كونديسيون ان هي الحاله اللي كيكونوا متساويين فيها هي زيرو. دونك هنا شوف راه داله فونكسيون تتعلق بالزمن ياك تتساوي الكونستونت. دونك امتاش هادي كاينه تتحقق بشرط اذا كان هادشي كيساوي زيرو. يعني هاد الداله كتساوي كونستونت تتحقق في حاله واحده هي في حاله ديال صفر. بمعنى ان هذاك الشيء اللي اونتر بارونتيز اللي هو ار سي سور تو موان 1 ايكال زيرو، وعندك او موان ا ايكال زيرو. c'est-à-dire que rc sur taux égale 1 وعندنا a égale e. النتيجة هو أن rc égale taux وعندنا a égale e. comme ça لقينا les constantes a et taux. Donc شنو هو la solution شنو غيولي عندنا؟ donc la solution de l'équation différentielle ici هو e facteur de 1 moins l'exponentielle moins t sur taux avec taux راه هي r fois c. هذا هو la solution de l'équation différentielle. شنو طلبوا مني من بعد في la question suivante؟ طلبوا مني quatrièmement par l'analyse dimensionnelle montrer que taux a une dimension du temps. Voilà. Donc on doit par l'analyse dimensionnelle, montrant que taux a une dimension du temps. Donc par analyse dimensionnelle. شنو المقصود بهاد l'analyse dimensionnelle؟ montrant que taux a une dimension du temps. Montrant que taux a une dimension temporelle. c'est-à-dire l'unité ديالها هي السكوند. نبينو بان طو راه l'unité ديالها هي السكوند، بمعنى الديمونسيون ديال طو هو ستانتو. دونك شكون هي طو؟ لقينا على ان طو لا كونستانت دو طون هي ار فوا سي. غير هنا الله يرحم الوالدين فاش كنهضروا على لا ديمونسيون ديال طو ولا لا ديمونسيون ديال شي غروندور فيزيك كيلكونك، راه ما كتبقاش تهمنا هاد لا غروندور هادي واش نيجاتيف واش بوزيتيف، واش لا فالور ديالها كبيره ولا لا فالور ديالها صغيره، واش نيجاتيف واش بوزيتيف، ما كيهموناش كاع هاد الامور. تيهمني شنو هي لينيتي ديالها، يعني شنو هو الديمونسيون ديالها، شنو طبيعه ديالها. باش كنقول مثلا لاتونسيون، هاد لاتونسيون يقدر يكون فاريابل، يقدر يكون كونتينيو، يقدر يكون كونستانت، يقدر يكون فاريابل، يقدر يكون نيجاتيف، يقدر يكون بوزيتيف. ولكن بالنسبه للديمونسيون تيهمني شكون هو لينيتي ديالو، شكون هو الفولت. دونك انا فاش كنهضر على الديمونسيون تنولي نكتب هكا بحال كنكتبوا ديك القضيه ديال تديروها بابي اونتر كروشي. دونك هنا ديمونسيون ديال طو كيساوي ديمونسيون ديال ار فوا ديمونسيون ديال سي. قلنا راه ما تتهمنا حتى حاجه الا لينيتي. دابا هنا باش نلقى الديمونسيون ديال طو خصني نلقى الديمونسيون ديال ار ونلقى الديمونسيون ديال سي. عطيوني شي علاقه فيها ار وشي علاقه فيها سي. بالنسبه للعلاقه اللي فيها ار راه لقينا بان لا لوا دوم اش كيقول لي بان اي ار ايكال ار فوا اي. الا كانت اي ار ايكال ار فوا اي راه الديمونسيون ديال لا طونسيون في هذه الحاله كيساوي الديمونسيون ديال ار فوا الديمونسيون ديال لو كورون اي. لاحظوا معايا هنا كانت عندنا اي ار كتبت اي، كانت عندنا هنا اي مينيسكيل، هنا كتبتها ماجيسكيل. غتقول لي علاش؟ غنقول لك لان هنا ما تتهمناش هذيك لا غروندور هذيك واش ماجيسكيل ولا مينيسكيل، واش كونستانت واش فاريابل، واش بوزيتيف واش نيجاتيف، اكثر مما كيهمني فيها بانها لينيتي ديالها شكون هي. دابا هنا عندي هذا سيت اون طونسيون،
دونك اللي كنقلب عليها انا كنقلب على R. Donc R égale quoi? Égale la tension sur le courant I. حنا لقينا الديمونسيون ديال R. غنقلبوا على الديمونسيون ديال C. دو ميم عطوني شي غولاسيون فيها C. لقينا من قبل بان I égale C D ديال UC sur D de T. دونك إلا دخلنا الديمونسيون في هذه الحالة غنقول بأن الديمونسيون ديال لو كورون إيكال ديمونسيون ديال سي فوا ديمونسيون ديال لا طونسيون سور لا ديمونسيون ديال لو طون. لا ميم شوز هنا مبقاوش كيهمونا واش اي سي واش اي واش هنا واش مينيسكول ولا ماجيسكول. في الاخر كيهمني انا الديمونسيون، كتهمني لينيتي شنو هو طبيعة هذيك لا غروندور. إلا بغيت السي من هنا دونك غنقول لك بان سي ايكال، لاحظوا غنخليو هاد سي في البلاصه ديالها، اون فا غامني هاد تي لوتر كوتي، غتعطيني هنا لو كورون اي فوا لو طون ياك. وبالنسبه لاي كانت هنا في البسط غترجع للجهه الاخرى غتولي في المقام. دونك ديفيزي باغ لا طونسيون اي. ها حنا لقينا ار ولقينا سي. دونك الا بغينا دابا نكتبوا الديمونسيون ديال طو، دونك بالنسبه للديمونسيون ديال طو شنو عندي؟ دونك الديمونسيون ديال طو ايكال الديمونسيون ديال ار هو لا طونسيون على لو كورون ياك، فوا لا ديمونسيون ديال سي هي لو كورون فوا لو طون divisé par la tension U égale. Donc il a la هنايا on va simplifier par la tension, on va simplifier aussi par l'intensité de courant يعني par le courant. غتبقى لنا شنو؟ غتبقى لنا بان الديمونسيون ديال طو هو ستان. دونك كيمكن نقول ان طو a une dimension طو la constante du temps. donc هنا قلنا عندها dimension ديال le temps. donc تنقول بأن طو a une dimension de temps يعني dimension temporelle. فاش كنقولوا dimension temporelle يعني l'unité ديالها في le système international l'unité de temps شكون هي؟ هي السكوند. دايوغ هي راه سميتها لا كونستانت دو طون دو بول ار سي اللي هي ار فوا سي. واش مفهوم؟ كاينين بزاف ديال لي ميثود دونك مبغيتش نكثر عليكم. دونك هنا راه بينا il suffit d'utiliser une méthode. Donc la question suivante, trouver graphiquement la valeur d'auto et montrer que c'est égal à 1 millifarad. Donc بالنسبة للطو عندي بزاف ديال عندنا plusieurs méthodes pour déterminer la valeur d'auto. في هذه الحالة هذه عطاوني la tangente à la courbe à l'instant t égale 0 هو هذا. دونك هاد لا ميثود اش كتقول لي ملي كيكون عندك لا طونجونت كدير هاد لاسامبتوت اوريزونتال، هاد المقارب الافقي هذا فوازيناج دو بلس لانفيني، كنلقاو على انه تيقطع علينا هذاك لا طونجونت ا لا كورب ا لانستون تي ايغال 0 في واحد البوان. لابسيس ديال هذيك البوان هذيك هي طو. دونك طو في هذه الحاله شحال كتساوي؟ راها كتساوي لنا واحد ولينيتي هي السكوند. دونك cinquièmement طو graphiquement taux égale 1 seconde, montrant que c'est égal calcul de C. Donc تنعرفوا بأن طو راه هي R fois C. حنا باغيين la valeur ديال C. donc C égale
taux sur R, on dirait l'application numérique. Pour faire l'application numérique, on va les données اللي عندنا. Donc on a calculé le taux. Seconde, donc l'unité ديالها هي internationale هي seconde. بالنسبة la valeur de R, donc R égale 1 kilo 1 kilo ohm. Donc R égale 1 kilo 1 kilo ohm. Donc غنعوضها هنايا. خاصها تكون بالاوم، c'est-à-dire هنا 1 fois 10 à la puissance 3 من الكيلو اوم للاوم هي 10 à la puissance moins 3 10 à la puissance 3 pardon. Donc في هذه الحالة هذه سي هاد 10 à la puissance moins 3 غتطلع الفوق à la puissance 3 غتطلع الفوق غتولي لنا 10 à la puissance moins 3 اشنو فراد. وإلا حولتها للميلي فراد غتعطيني بأن سي هي 1 ميلي فراد. La dernière question, calculer l'énergie électrique stockée dans nos condensateurs dans le régime permanent. Donc هنا إلا لاحظتوا شنو المعنى عندنا دو ريجيم، عندنا لو ريجيم ترانزيتوار ولو ريجيم بيرمانون. لو ريجيم بيرمانون هو فاش لا طونسيون انتر لي بورن ديال الكوندونساتور تيولي تيساوي واحد لا كونستونت. في هذه الحالة هذه لا كونستونت هذه كتساوي شحال؟ كتساوي 12. دونك أنا شنو باغي l'énergie stockée par le condensateur. La sixième question, donc l'énergie électrique stockée dans le condensateur. Donc je vais dire EE, énergie électrique, EE égale, fait la 1 demi C UC au carré en général à chaque instant en régime permanent. في هذه الحالة اللي باغيين هما donc en régime permanent قلنا الريجيم بيرمانون عندنا ici كتساوي واحد لا كونستانت. هاد لا كونستانت في هذه الحالة هي 12 فولت. دونك دائما كتكون هي او. دونك غادي نديرو لابليكاسيون نيميريك. شنو غتولي ليا؟ او ايغال 1 demi fois C هي 10 à la puissance moins 3 farad fois 12 au carré. Donc 12 au carré هي 144 مقسومة على جوج هي 72. donc هي 7.2 10 à la puissance moins 2 joule. هذه هي l'énergie électrique stockée dans le condensateur en régime permanent. هنا هذه هي la relation باش كنحسبوا l'énergie entre stocké pardon dans le condensateur. Donc طبعا l'unité internationale ديال l'énergie هي الجول. الكاباسيتي خاصها تكون بالunité internationale هي الفاراد. وطبعا لا طونسيون خاصو يكون بالفولت. كنتمنى ان التمرين يكون واضح. شكرا على تتبعكم والى فرصة قادمة ان شاء الله.